عاملين ايه؟ النهارده عندنا صاحبنا. الاول كان اخوه جاي معانا كان اسمه علي. النهارده صاحبنا هنعرف اسمه ايه وايه الهدايا بتاعته. بس الاول ماشي يا بس الاول هو جايب لنا قصه جميله تيجي نسمعها مع بعض. ماشي. طيب كان في مره بس يا شطور الحلوه دي اللي احنا بنعمل فيها ايه؟ بنغسل فيها هدومنا. ايه؟ بنعمل فيها الغساله الحلوه دي؟ بنغسل فيها هدومنا. الغساله دي كانت كل يوم عماله تغسل، الولاد يحطوا جوه منهم الهدوم بتاعتهم وكل يوم عماله تغسل. فضلت تغسل تغسل كتير لحد ما تعبت خالص وقالت انا مش هشتغل تاني. الولاد بعد كده هدومهم بقت كتير خالص ومش نظيفه، فتحوا الغساله علشان يحطوا اللبس جوه علشان يطلعوه نضيف. الغساله ما اشتغلتش خالص، فضلوا قاعدين مستنيين كتير خالص خالص الهدوم بتاعتهم علشان تطلع. راحت الغساله قالت انا مش هعمل حاجه، انا مش هغسل، انا تعبت. هما كل شويه بيحطوا فيها هدوم كتير خالص وكل شويه بيوسخوا هدوم كتير. راح الولاد عملوا ايه؟ فضلوا يفكروا طب احنا هنعمل ايه؟ طلعوا الهدوم بتاعتهم من الغساله وغسلوها على ايديهم. بعدين لقوا ايديهم بتوجعهم خالص. الغساله قالت انا خلاص هساعدهم بس هما لازم يحافظوا على هدومهم. هما الاثنين الولاد بقوا بعد كده بيحافظوا على هدومهم، يتحطوا حبه صغننين خالص في الغساله. الغساله كانت بتعمل ازاي؟ غن زي حفل الغين بتاعنا. يبقى صاحبنا اللي جاي النهارده اسمه غين. غين هي الغساله بتعمل زي اسمه ايه؟ غين. هما لازم يحافظوا على هدومهم. هما الاثنين الولاد بقوا بعد كده بيحافظوا على هدومهم، يتحطوا حبه صغننين خالص في الغساله. الغساله كانت بتعمل ازاي؟ غن زي حفل الغين بتاعنا. يبقى صاحبنا اللي جاي النهارده اسمه غين. غين هي الغساله بتعمل زي اسمه ايه؟ غين. غين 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 غين. الاول خلينا نرجع على صاحبنا اللي احنا ذاكرناه المره اللي فاتت كان اسمه حرف ايه؟ هي هي هي. قلنا مين اصحاب الهي يا ياسر؟ هرب
يلا تاني، صاحبنا اسمه غين. يبقى صاحبنا النهارده اسمه ايه؟ غين. غين غزاله غزاله وراه. غين